ابو باكر. قبل لا تفوت على ابو الباكر اقرا الاساس ماله وبعدين فوت عليه. هذه ابا عن جد، شوفوا لي الكتابة وانتم اقروا ووقفوا الفيديو على راحتكم. اكثر شغله حبيتها بهذا المكان هي شغلات الانتيكات اللي موجودة بهذا المكان. يعني شوفوا لي هاي القعده، اذا عندك عائلة تقدر تجي انت وعائلتك تقعدون بهذا المكان الخاص بيكم. شوفوا لي المكان ايش قد حلو ومرتب وقاعدة عربيه، ويا ما شاء الله المكان يستحق الزياره. وشوفوا لي التنظيف والترتيب، اهم شيء هي التنظيف بهذا المكان. والماعون جدا رخيص، 5000 صار دينار لهم فقط. من 40 اربعينات اجدادي. يعني من 40 سنه. اي والله، اكثر والله. اكثر من 40 واني سنه. صار لي بهاي الشغلايه، العلم عند الله، ما اختلف معاك، من 2006. وهذا امانة الله هذا. هذا الماعون. أي، هذا الماعون ايش قد سعره؟ هذا بمبار، هذا عصب، خاف مش يقول ما عصب، هذا عصب. حلو. وهذا عصب وهذا لحم راس، امانة الله كله ب 5000 دينار. يعني هاي كلها بايش قد؟ الله ب 5000 دينار. يا ما شاء الله. يعني لحق واحد، اثنين، ثلاثة، أربع أنواع ب 5000 دينار. والله يا أبو الله بلاش. بدالك. والله يا ابو شتاء بلاش. صيف ان شاء الله هذا يظل معه بخمسه. كيف الزبون اذا يريد قلي هم عندكم قلي؟ قال لي شلون ترى رجول عندي، اما الله دحق وتندعيني امام الله، معاش كله مال حولي. طمش اخويا اذا ما مهروش هرج، بس دحق دحق انت. يا هسه ما شاء الله. اشوف اخويا دحق، يلا تعال صوره، يلا شوف، يلا. يا ما شاء الله. تعال تعال يا اخوي، والله العظيم. والقصاب مالي اثنين عندي قصاصي احتياط، واحد عمر كريم والاخ ولاد عربه بالعطارين، ولاد عربه معروفين. الله يرزقهم الله ويرزقهم. بدالك معاش. يعني بس طلع لنا الماعون اخويا ب 5000. هذا ب 5000. هذا الماعون. والله العظيم خمسة هذا. زين اخويا، موقعك بالضبط وين، العالم اللي تريد موقع تزوره؟ سوق الشعارين، قرب مطعم كوفي حوش الخان.